الخوت، ها واحد السلام عليكم. الماتش ديال السعودية مع الاردن بحرات سالا بفوز الاردن ب1-0. كاين بزاف ديال المشجعين سعوديين كان عندهم احتجاج على الحكم وقال لك كاينين بيلانتي، كاين اللي كيقول جوج بيلانتيات ما حسبهاش ليهم. انا بصراحة ما بانش ليا، انما هادشي بيناتهم. المهم اللي كنعرف انا هو النهائي غيكون بين المغرب والاردن، وان شاء الله غادي يكون خير. بالحق الاردن شكون كيدربهم؟ سلابي مغربي زعما بيناتنا يخلي لينا الماتش؟ لا اعتقد، كيبقى مدرب نزيه، فلا اعتقد انه غادي يخلي لنا الماتش. ومع ذلك احنا ما خايفينش، اللي طاح في المقله يتقلى واللي جا بسم الله. ان شاء الله كنتمنى حظ موفق للمنتخب ديالنا، يجيبوا معاهم ديك الكاس للمغرب بما بدا تاني كاس افريقيا، ونخليو عندنا الكاس حتى هي. وان شاء الله في 2026 نجيبوا ديك الكاس حتى هي من امريكا. عرفتوا راه جايين عندنا الضياف وخصنا بزاف ديال الكيسان، كيكونوا الضياف شي عرس ولا الكيسان عندك في الدار ما قادينش، كنجيبوهم من عند الجيران، من عند المهم العائله. كنضحك معاكم. المهم كنتمنى حظ موفق للمنتخب ديالنا في ال finale، ونجيبوا معنا كاس العرب لشمال افريقيا يا ربي. وهذا ما كان، وتهلاو.